بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الكحه، من السعال الحاد، من التهاب الحلق او اللوزتين، اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي المفعول ديالها صدقوني اقوى من اي دواء. هاد الوصفه هذه بقشور الرمان، قشور الرمان اللي كترميهم وفيهم واحد الفوائد معجزه لا تعد ولا تحصى، يعني كنز من كنوز الطبيعه. وصفه غادي نشاركها معكم وغتجربوها، والله العظيم الا غترجعوا تشكروني عليها في التعليقات. كتقضي على الكحه، كتقضي على السعال، وهذه الوقيته يعني ديال يعني كنتعرضوا كيضربنا البرد، يعني الفصل يعني كيتبدل، وهاد الوصفه هذه غادي تفيدكم بزاف، خصوصا في هذه الوقيته هذه اللي منتشره فيها الفيروسات. وهاد القشور ديال الرمان كتحتوي على بزاف ديال الفوائد اللي كتحارب لينا الفيروسات، وكتحارب لينا البكتيريا، وكتحارب لينا يعني هاد الموجات هادو ديال البرد، يعني ديال الكحه، ديال السعال، وديال يعني الالتهاب ديال الحلق، اللي كيكون بزاف عند الناس الحلق ديالهم تيحرقهم، اولا الحنجره ديالهم كتحرقهم بزاف. فالقشور ديال الرمان غيهنيوكم من هاد الحريق هذا ديال الحلق. غنبداو على بركه الله الوصفه ديالنا، وما تنسونيش غير من واحد لايك للفيديو، بارطاجيو هذا الفيديو باش كاع الناس ان شاء الله يستافدوا منه وديو الاجر. وغنبداو على بركه الله. اول مكون كيف ما كتشوفوا معايا اللي هو الرمان، يعني غنحتاجوا غير القشور ديال الرمان، ما تبقاوش ترميو القشور يبسوهم واحتفظوا بهم، وغير ملي تجيو تستعملوهم غسلوهم مزيان، لان ضروري تغسلوهم مزيان وتاكدوا ما فيهم حتى شي حاجه. فغناخدو قشور ديال الرمانه، يعني رمانه ناخدو القشور ديالها، رمانه كامله ناخدو القشور ديالها وغادي نغسلوهم مزيان. فانا غسلت الرمانه يعني من قبل، وغادي نحضر معكم دابا الوصفه. تتغسلوا دوك الرمانه كتغسلوها مزيان، وكتاخدوا القشور ديالها، كتاخدوا واحد الكاسرونه اولا واحد الاناء، المهم شي حاجه تكون كبيره اللي غتحضروا فيها الوصفه. كتاخدوا القشور ديال الرمان بهذه الطريقه كما كتشوفوا معايا، ما عدا هذه، يعني هذه ديال الرمانه اللي كتكون فيها ديك الزهره ديال الرمان ما تستعملوهاش، كيكون فيها الحشرات، وهذا مهم. هذه بلا ما تستعملوها، غتستعملوا غير تحيدوا ليها هذه كما كتشوفوا معايا هنا. بالنسبه للكميه ديال الماء اللي غنستعملوا ايطرو ديال الماء، يعني لتر من الماء مع قشور رمانه واحده. فانا ما غنستعملش ايطرو غير باش نوريكم يعني الوصفه، وباش ما تاخذش ليا وقت طويل يعني فوق البوطه، فغنستعمل غير 2 كيسان كبار ديال الماء باش هكا نحضر معكم الوصفه. غادي نديروا هاد القشور ديال الرمان على النار، غنخليهم واحد المده ديال 20 دقيقه حتى يطلقوا لينا مزيان. وهنا هو المحلول ديال قشور الرمان ولا واجد. دابا غندوزو للطريقه يعني كيفاش غادي نتناولوا ان شاء الله هذا المشروب. اول حاجه كديروا هذا المشروب تخليوه يبرد يعني، وكتصفيو هذا الماء وكديروه في واحد القرعه ديال الزاج ديال الايطرو، وكتسدوها وكديروها في الثلاجه. كتبقاو كتاخذوا منها كاس، كتدفيو داك الكاس يعني على النار، يعني ما كتشربوش بارد، كتدفيوه. ومن بعد غادي تاخذوا تاخذوا واحد المعلقه ديال العسل، معلقه صغيره هكا ديال العسل، يكون عسل طبيعي، تضيفوه على هذا الماء ديال او المحلول ديال قشور الرمان. وبالنسبه للعسل فيه فوائد كثيره، حتى هو اونتيبيوتيك، مضاد للفيروسات، مضاد للبكتيريا، كيقوي المناعه، يعني كيقوي لينا وكيرفع لينا من الجهاز المناعي ديالنا، مفيد بزاف. من بعد ما تنوجدوا هذا المشروب هذا، يعني كناخذوا هنايا واحد نص حامضه اولا ليمونه، كناخذوا غير الربع ديالها، وكناخذوا العصير ديالو كنضيفوه على هذا المشروب صافي. وكتناولوا هذا المشروب هذا، تناولوه قبل النوم، راه زوين بزاف، راه تيعالج لينا هاد المشاكل هادو ديال البرد. وتناولوه قبل النوم، وكذلك تناولوه مع الفطور، يعني تناولوه ورا الفطور، تتفطروا عاد تناولوه. ممكن تناولوه في وسط النهار، مهم كتناولوه الوقت اللي ضروري، يعني مور الفطور وقبل النوم، هادو ضروري. وممكن تناولوه
في الوسط ديال النهار، يعني قبل مثلا تناولوه يعني مع الغداء ورا الغداء. هذا المشروب هذا مفيد بزاف، وممكن يعني هذا المشروب هذا ديروا به واحد الغرغره الحلق ديالكم، فهو مزيان بزاف، تيقتل دوك البكتيريا والفيروسات اللي كتكون عندنا يعني في اللوزتين، يعني تيقتل لنا دوك الفيروسات، مزيان بزاف. هنا غندوزو للوصفه الثانيه اللي غادي نشاركها معكم، واللي حتى هي زوينه وكنستعملها بزاف، خصوصا في الفصل هذا ديال البرد. كنستعملها غير حسيت براسي ضربني البرد شي شويه، يعني مازال ما يلاه كنحس بشي حاجه هكا بحال غادي يشد فيا، كندير هاد الوصفه هذه حتى هي زوينه. كناخذوا واحد الكاس ديال الحليب، وكناخذوا هاد الزنجبيل او السكينجبير، كناخذوا معلقه صغيره ديال الزنجبيل مع كاس ديال الحليب بهذا الشكل هذا، وكنديوهم على النار. كنخليو هاد الحليب يغلي لينا، كنخلطو مزيان بعدا الاول هاد السكينجبير باش يذوب لينا مع وينسجم لينا مع الحليب، وكنديروا الخليط فوق النار تيغلى، وكنحيدوه من على النار كما كتشوفوا معايا. وهنا من بعد ما غلى ليا هاد السكينجبير، وكنديروا حتى مع البيض، يعني بزاف يعني معروفه هاد الوصفه هذه معروفه كنديروها مع البيض، ولكن اليوم غنصايبها لكم غير بهذه الطريقه هذه اللي حتى انا كنستعملها يعني هكا. هذا هو المشروب ديالنا كما كتشوفوا معايا. كنزيدوا عليه معلقه ديال العسل، كما قلت لكم عسل ديال النحل اللي ما كانش ممكن تستغناو عليه، وكتشربوا هذا المشروب هذا كتناولوه خصوصا يعني في الوقيته ديال قبل ما تنعسوا، زوين بزاف. يعني خاصكم تناولوه وما يضربكمش البرد، يعني تناولوا هذا المشروب هذا، اولا تضيفوا على هذه الوصفه بيضه وكتحركوها مزيان وصافي، كديروها فوق النار حتى كيغلى داك الحليب والبيض كيبان لكم طاب، وكتشربوا ديك هاد الوصفه، كتاكلوا داك البيض وكتشربوا الحليب وكتنعسوا هكا، يعني كتحيد لك كاع داك البرد وكتعالج لك كاع داك الكحه، ويعني كلشي كيتحيد. هاد الوصفه هذه يعني مزيانه بزاف، ممكن ديروها هكا بالزنجبيل والعسل، وممكن تناولوها يعني مع البيض يعني بلا ما تضيفوا العسل. وهذه هي الوصفه، نتمنى ان شاء الله تجربوها الله يجيب الشفاء ان شاء الله للجميع، اي واحد مريض الله يشافيه ويعافيه. وهذه الوصفه ديال الزنجبيل والبيض وسكينجبير والبيض راه زوينه للاطفال، غير ما تكثروش لهم منها. وفي امان الله.